أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة إنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم. الله وكذلك نفصل الآيات وليستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. شرح الله صدرك. الله أكبر. نعم. قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. الله أكبر. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. الله. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به. أبدعت يا ولد ما شاء الله. أحسنت. إن الحكم إلا لله. إن الحكم إلا لله. الله حلاوة طراوة. إن الحكم إلا لله. الله. يقضي الحق وهو خير الفاصلين. الله. قل
تمام تمام. اللهم زيدك. والله أعلم بالظالمين. نعم نعم. الله الله. الله أعلم بالظالمين. اللهم عليك بالظالمين المفسدين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو. الله أكبر. ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها. أيوة نعم. لا يعلم إلا الله. الله الله. اذكر الله جل جلاله. ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. الله الله. وهو الذي يتوفيكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار. الله. ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى. الله الله. ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. الله. نعم. زيدنا. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه. الله الله. الله أكبر. حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. الله. سبحانك يا رب. الله الله. ثم ردوا إلى الله موليهم الحق. الله الله. ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. نعم نعم جل جلاله. الله. سلام. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا
بعضهم بأس بعض. الله الله السلام. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم